استحوا على دمكم. شنو هاي الهوسة ببيتكم؟ عيب استحوا على دمكم. شنو منو ياهو دوركم؟ شكو ماكو عيني شلونكم؟ شنو منو ياهو دوركم؟ شكو ماكو عيني شلونكم؟ خالو ترى ما صار شيء. اللصم لا على على خشمك وخلي ذلك تبوط. هش. اقول لك رسمي، شو انت اخذتنا حاصل فاصل، احنا شو مسوين؟ انتم مسوين شغله ما تسولف، مسوين جريمة بحقنا مع سبق التصرف والتصرف. فاضل انا جدا اسف، هاي غرفة ولد اختي سمسميه رسمية. سمسمية شنو؟ جداحه؟ ما عندي جداحه. وانا ترك جقاير. اويلي يابا. هذا الشايب مالتكم هم خربان. شنو؟ اتخسى؟ شنو عندكم خطار؟ عندكم رجال غريب هنا؟ لا لا، هذا عمي. صوته جوهري. ايه قصدك جهوري. جوهري. ايه قول لي بيش الدبل؟ يا دبل. مال الطابوت. الله يطيح حظك شاكر. يا سادي ليش؟ كلها منك. انادي علاوي قبطت نهضة شوادر وادفع الكروة، وصحت بصوت نازل وصلنا للعلوة. يوم خالو قبل ايام زمان هم كان يحب الدراسة. منين له؟ بالثالث متوسط ووقف. مو كمل. وين كمل؟ اكيد في فنلندا. ايه طبعا فنلندا. انا منو اللي دا يغث باختي؟ منو اللي دا يغث اختي؟ شنو الموضوع؟ لكم ما دا افتهم، مو طيناكم مرة تحلمون بيها، يعني دا تعاملوها بهالقساوه وهالوحشيه. شنو؟ ادري وحشي انت؟ انا وحشي؟ لعد منو عبسي انت؟ سالم. يا ولد عيب عليك يا ولد. سالم لا تشفص بالحكي، ترى وصلت اللي جاي، ترى بعد ما اتحمل، اختي وطيناكم اياها معززه مكرمة، شنو هالقساوه اللي دا تعاملون اياها؟ رسمي على كيف. بلي. شوي اعصاب، ترى الوالد ما قال هالشيء. شاكر انت فد واحد جبان وانت خنيف خبيث، اطلع هناك من وراك المشاكل، روح يلا روح. شنو الموضوع شنو؟ روح انت من وراك المشاكل، خسرت انا وياك. لا. ادري اختي مو طيناك اياها عمرها 14، هسه عمرها 52 سنة، الحمد لله زنجرت بعدها بلاديه، شنو المشكلة اللي دا تصير؟ شنو اللي البيت اللي دا ينهجم من وراك؟ ياك انت مو قدها، انت فد واحد سليحي مو قدها، جبان. يعني جبان. لا، ارجوك، لا. لا جبان انت جبان. مو جبان، تعبت ولا لا استاذ شاكر. بس هو ابوي ما حكى وياه شيء. استاذ شاكر انت فعلا جبان. شو صار؟ إيه، شو الموضوع؟ سيطرت على لا تروح، اذا تروح تاخذ جهالك تطلع. وين اطلع؟ اذا تروح تاخذ جهالك تطلع. تعال تعال شاكر اطلع، شاكر اطلع منها، اطلع منها. يابا بس اسوي اطلع منها. يابا ترى خطار. جدو جدو اسمع جدو. اطلع منها. جدو عليك جدو جدو اعصابك. لا امك لا ابوك لا مرتك لا ابوك. طب الغرفة، طب الغرفة. شاكر دا اقول لك. يا ولد ما ربيع. يا ولد. صدق كذا ما فيكم تخبطتوا؟ صدق صدق خالو عيب خالو. لك بابا. منو وياك؟ هذا القنفذ شنو؟ انت غلط علي من على ابوي وعلى وعلى اخوي على من تغلط. لك منو متعدى عليك؟ انا يم ابوك، انت ليش تمد ايدك عليه؟ خالو روح عصب عصب ترى عصب. تمشي؟ لا تمشي، ما حد يمشي، لا تمشي. خويا اني متحملة صار هواية، بس على كيفك لا يطردونا وين نولي؟ شنو يطردوك؟ انت راتب بس اعطيني مجال. شنو يطردوك؟ شاكر اطلع منها شاكر. يابا بس شاكر تعوف مرتك؟ تعوف مرتك انت؟ ها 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 جدو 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 عيب جدو جدو عيب. هاي عرفناها. هاي عرفناها. لا تدخل جدو. انا ما انا ما ارجع. لا جدو لا جدو عيب. هسه جدو عيب. هسه يخوفوك الكلام. اي والله. حقكم. نجيب السالم، تعال سالم. هسه احكي. خالو. هسه احكي. لا رسمي. شاكر، انا ما اقدر احكي لان ما عندك شعر، ما اقدر اخاف عليك، انت شعر ما عندك، بس اعطوني مجال بس احكي، بس احكي وياك، ما اسوي شيء وروح ما اسوي شيء، بس احكي وياك. خليه يحكي، خليه يحكي. تخافين؟ لا تخافين، انا وياك، لا تخافين. طب هناك. خافوا لك بس. اقعد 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 يا معود، يا معود، حتى بالرحمن. بس سؤال، بس سؤال، بس سؤال، سؤال. شنو هو؟ بس اسئله. اسال. لا، انا ويا ابوك ليش يعني؟ لا لا، موتوا ربيع. لا لا، دعس رجل ما يقدر. خالو ترى خالو شوفي، دعس، اديني مجال. على بختك. بس اديني مجال اضربه. خلي ويلي هذا ربيع. هو شنو؟ ربيع. ما احكي. لك بابا ربيع. هي ولي، ولي على بختكم. عيب ربيع، عيب. شو جاكم الصار؟ كافي كافي كافي. سوي لك فدك فدك، سوي لي لفه. يلا لفه، يلا تعال. سوي لي لفه. تعال خالو، اقعد اقعد. ما اسوي لانه ما قدرت على كل شيء. اقعد. سوي لي لفه. اقعد ما تسوي. اقعدوا اقعدوا اقعدوا. استريح شاكر، أنا فاجأت بك، فاجأت بك. اقعد اقعد خالو، اقعد تريح. فد واحد جمال لفه بسكت وسمونه. اقعد اقعد خالو، يوم تعصب لك خالو يوم. ما استريح استريح. بس شوي ثاني بس. لا لا. اقعد، راح على الغرفه، راح على الغرفه. لا كنت. يا معود صدق كذب. عليك انت، بس تقول يا لا بس بدك. خالو. كافي كافي. هات راح تذبحه. لا لا، بدك كافي. تحيه مال عيد هذا. كافي، بدك كافي. تحيه مال عيد. بس الجميع. ان شاء الله. ما يفلت، بس الجميع على ما كل يكبر. خليه يجيبوك، يلا. استريح خالو، استريح. يجي ابوك هنا ما اروح امي، وروح امي اجي، تعال تعال تعال. اقعدي اقعدي بابا اقعدي. استريح خالو، ترى كطي ماي الخالة، كطي. عمو ربيع، ترى عمو ربيع متعود على البسط، اشرب اشرب مي ارتاح. ملاك ماني مو ملاك، ما احكي ما احكي. سالم اندق. تعال شلون هالشكل؟ اندق. ما يصير هيك، احنا على كل شيء نتعصب. لا قوم بطرت ابوك. لا ماكو شيء ماكو شيء ماكو، جدي شويه عصبي على مود ابنه. هذا دمنا معجون. لا ماكو شيء ماكو شيء. شو السالفه؟ شنو؟ بس الجميع على قطع الحبل. اقعد يا خالد، اقعد حبيبي. اقعد اقعد اقعد. اقعد سهله عيال بيت. على مو هذا اجنبيه عيب. اقعد. يعني صحيح احنا هناك باوروبا بس بوخه، بس مو يجي. شوف الصار. عيال بيت. محدد مو محدد. يلا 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 يلا، هدي. لا سكتوه سكتوه. لا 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 معود. لا شنو هاي وليه؟ يعني شو نسكت؟ واحد اثنين هذا خبير. شاكر. ما خبير. شاكر، معقوله العنجيه هاي؟ استريح خالو، استريح. اي مو انت جيت هنا هنا قمت تبيع هوايات علينا. روق ما تلاقوم. قومي قومي يلا قومي بالبيت عشان اعرف ان عندي هاي. دخلي دخلي يلا دخلي اسلم. هاي رستوها؟ وينه؟ انهزم انهزم. انهزم يلا قعد قعد طريقه طريقه قعد طريقه. احتمال زعل والله، احتمال زعل. طب مرض. هزم هزم. طب مرض على ابو لابو حتى في لندن. تعال جدو جدو راح جدو. طلع جيب الجهاز مالتي. خالو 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 دبالك. اضرب يا خالو دبالك خالو. لك بابا هاي مرة مرة. خالو. مديتك على مرة. مرة. على مرة. خالو دبك عليهم. كلنا مرة. بالخارج. الله خالو. شنو هي؟ لا شنو؟ ليش جدو؟ وينه؟ طالع لك يا عدوي طالع. شنو؟ اليوم جدو. ادمره. جدو. ادمره اليوم. عوقوه جدو. نهاية اليوم. انا على ابو لابو حتى في انت وياه. رسمية. عم على نعل على والديك رسمية. لا يبا رسمي ليش على بختك؟ يا شاكر تعال شوف ابوك، ولك جيب مي جيب مي. هو كل مرة يكتل. ولك اعطيني مي. جدو ايه. اعطيني مي على بختك. هات يمه هات. عمي على بختك هسه على كيفك انت يعني. ما بيشي ما بيشي ما بيشي. وينه؟ ادمره اليوم. خلي خلي. اده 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 اده. خلوا ايه خلوا. يا مات ابوك. يا بدي ودوه غرفته ودوه. ما عليه شيء ما بي شيء ما بي يتنفس. يتنفس ما بي شيء. هسه شوي تعب، هو تعب. خليه هو دائما هسه يرتاح. وك خابر اخوك، خابر اخوك خليه يجي يشوف جده. منو اخاور من؟ يا سمير. سمير اخوي سمير. خابر خابر. ادمره اليوم. بعد ما بي شيء. خابر وينه؟ وين اخرى ادمره؟ اجي ادمره. لا تروح لا تروح الغميس، لا على الغميس ذاك غميس. ها؟ الغميس ذاك هناك، لا تروح. عالم البحار. لا تروح تغرق. شنو منو ياهو دوت كوم، شكو ماكو عيني شلونكم. اصلا هذا خالكم ما عنده اخلاق. بس عمنا عنده اخلاق. لك ايش بيه اخلاقي؟ لا تحكي على خالي حتى لا تخليني احكي عليك. والله حيرة، تصفن على خاله تلقاه عايل، تباوع على تصرفات جده هم تلقاه عايل، واحنا حرنا بين الاثنين. يا اخي دمرها الام. هسه والله ابوي يصير ابنه وما يقدر يحكي عليه، بس امنا هاي المسكينة الرضية الحنينه شلون والله بيها تالي؟ كله صوت ابوك. لا والله كله صوت ابوك انت. لا شو صوت ابوك؟ لا صوت ابوك انت. لك بابا بس ليش هو منو ابوك ومنو ابوه؟ صدق هو جده ابويا. لك ابوك جدي. جدك ابويا. بابا ابوك جدي. بابا بس امك وامه نسوان. ها شو قاعد؟ لا شو اسوي؟ ما تحكي ويا ابوك. وانت ما تحكين ويا اخوك؟ والله اخويا ما عايل. وابويا هم عايل. اخويا ما عنده احد وين يروح؟ وابويا هم ما عنده غيري. ان شاء الله تردين اودي دار المسنين. ينقص لساني اذا هذا كان قصدي، بس عود اقول رسمي كلها يعني يوم يومين ثلاثة وراجع، وعيب من مرته البنية مبينة بنت عائلة وبتعز ومتربايه، ما تقول ليش تقول علينا؟ هاي شنو رسمية؟ لا عاد احنا شنو؟ تربات شوارع؟ هاي شاكر فدوى اروح لك، شنو واقف على لساني؟ رسمية انا ما صدقت تجي العطلة حتى ارتاح، وانت تعرفين بالتدريس اخاف الله وضميري، وكاتل نفسي على مود اعلم واربي، شلون يعني؟ اقضي العطلة فازوع بين ابويا واخوك؟ وين صاروا ذولا؟ بعدني ما تقرميت ما عميت وعافوني. Yes. No. Yes. No. Yes, yes. No, no. Yes, yes, yes. No, no, no. Yes, no, no, yes. Yes. لا تهز بيدك، لا تهز بيدك. شوية خلي لك احترام. مو دا احترمك. لا وين اقعد؟ Yes. No. No, yes. Yes, no. نزل رجلك. نزل رجلك. دا اشوفك، دا اشوفك، دا اشوفك. Yes, no. No, yes. اقعد. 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 Yes. No. Yes. No. No. I'm no. Yes. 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 No, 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 no. Yes or no? No, yes. دا اشوفك، دا اشوفك، دا اشوفك، دا اشوفك. اقعد، مو دا احترمك. دا احترمك، مو انت يعني ما يحتاج شيء. هالعنجهية بدها تسوي على شنو؟ Yes, yes. No. شو راح ادفرك؟ راح ادفرك. No. اقعد عاقل، هيك اريدك. هيك اريدك، هيك اريدك. هيك اريدك، اي. مو دا اشوف، دا اشوف، دا اشوف، دا اشوف. لا تتحرك. لا تلعب بيديك، دا اشوفه. لا، راسك لا تلعب بيه، هنا شعراتي، ايش تسوي انت؟ لا، هيك هيك اريدك عاقل، عاقل، عافية، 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 عافية. Yes. No. No. Yes. No. Yes. هسه انا وياك اثنين اليوم. No, yes. No, yes. بلي، بلي، دا شوف، دا شوفك، دا شوف. نس، نس، مس، بس. أو، yes. Yes. ولك بس. ولك بس قلت لك. اليوم انا وياك وحدنا. شلون بريك؟ بمكانه. ها. ها. يلا، احكي ايش عندك؟ إيه. اليوم وين تطلع اليوم؟ منين تطلع اليوم؟ اليوم ايش شنو؟ اليوم اطلع الايام المضت، ايام ذيك المضى الماضي يعودن يشنو؟ او انه yes بس. ايه بلي، اليوم اريدك تتنفس، كون براحتك. اليوم عجنك عجن العتوي الهارب. شلوني شو راح الذيب الامعط، راح امعطك مع دير بالك. إيه هاي ظلتك اليوم الحية الملتوية. يلا لا شلون سويت لك فتحة بس ما زرقت. بل no yes سيطرنا. بس وين راح هذا؟ هذا طلع ابو بريس. وين راح؟ Yes no yes. انا اخوك. وين yes بلي yes بس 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 yes. مبروك عليك، انت الفايز. شاكر، شاكر، وين صرت؟ شاكر شاكر شاكر. غطيني غطيني. يا اقعد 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 شاكر. عمي دا يصيح لك. يا ستار، تعاركوا؟ عمي دا يصيح لك. 10 مثل شاكر ما يخلصوك مني. يا ستار يا ربي. الحق. شاكر. ايش؟ لا. هلا بخير. ها؟ خير شكو؟ لا ما شو نايم بالقاع، شو تدور؟ ماكو شيء، شوي ضاري شكل ولعبت كم شناو. اي. إيه، براحتك، ماكو شيء ماكو شيء. براحتك. ماكو شيء. ظهري. تخابر؟ Yes yes no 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 no. يا. Yes no. ولا الله. No yes. شاكر شوفوا شلون يحكي فنلندي. يا فنلندي، هذا انجليزي. هو يا انجليزي صار له ساعة قاضيها بطلق ال yes وال no، كلش ما افتهمت منه. بس. ها؟ بس yes good night good night good night good night good night no problem no problem good night. شنو problem؟ حبيبتي يابا قعدت من النوم. طبعا طبعا اذا هالهوسه وهالمشاكل هاي وهالعرك والطلايب شلون راح تتحمل تنام لها ساعه؟ لكن كلنا نتحمل الخاطر اختي رسميه. بدو اروح لك. جوعانه. جوعانه؟ يا مو تدللين، هسه كل اللي تريديه اسوي لك اياه. اي بس اهم شيء بليله الاكله. اي لا لا ما انساها، اعرفها، هي هاي البيليه لحم برازيلي مثروم. مثروم. بس هاي المارادونا ما عرفتها شنو. هاي خليها على اللعبه الجايه. شنو؟ لا لا. قصدي على العشاء. هذا مثروم، ذاك لحم حمس ابو ثوم. مثروم مثروم. السلام عليكم. هلا هلا جدو، هلا بولدي حبيبي. هلا بأحفادي، هلا هلا بولدي، هلا. تعال يمي تعال يمي حتى افتخر بيكم. ولا يهمك رسمية، ابقي يمي وانت مين، ابقي يمي حتى اشوف شنو النتيجة. انتم حزام ظهري. خالو شلونك؟ هلا بعد وقت زمير هسه ذكرتني؟ خالو اني اسف. وليش؟ ليش تأسف؟ ليش تأسف؟ سمير خالو قل هذا اللي يمك اللي بصفك هذا الشايب دير بالك لا يقوم يشمر بالحكي ترى اقفز له. هاي جدو سمير قل له انت مجرد بوخه. وانت مجرد كلام. جدو سمير قل له للاخ الفنلندي ترى انت حموضه مغب على القلب نايم على المعده انت عنكبوش. لك انت فد واحد ما يحتاج اقول لك انه انت فد منحني مغلق، لكن مع الاسف انه انت فد شيء فارغ. جدو سمير قل له انت فد واحد معاه. مع شنو؟ انت عاصفه جوفاء، انت ما يفيد باك الحكي، انت عباره عن غبار. انت جدو سمير. ها جدو. سكت لا اجي الصمه. علي السمير علي السمير. ها. اني مو اقله اضربك كله. هذا ابن ابوه، اتحداك تنازل ويا ابن ربيع. تعال انا ما راح احكي، هاي ساعه وتعال. انا ما راح احكي. لك بوخه جبان. رسميه ومينه رسميه ومينه رسميه رسميه ومينه رسميه شوف الجنيه رسميه رسميه ومين رسميه شوف الجنيه رسميه رسم الجنيه. تعال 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 تعال. اقف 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 اقف. بس تعال احكي وياك. لا. انا وياك. اذا انت سبع تعال هنا بالساحة يم ابن رفيق. ما يخالف، جيب لي القنصل. جدو صدق جدو. خالو ترى شنو؟ احنا طبعا لا، بدون بس. ربيع، ربيع. لا تمد ايدك، ما مد ايدك، لا تمد ايدك، ما مد ايدك، لا تمد ايدك، ما مد ايدي. ربيع عيب. باخه انت باخه، انت شنو باخه؟ بس اسال ابوك قبل شوية ايش سوينا بيه. سويت بيه. شاكر، بس اسال ابوك يا ايش بس سوينا. سوينا درس. لا خالو عيب. مو هيك خالو، خالو لا ربيع، ربيع خالو، ربيع خالو، خالو عيب. بس اقف، قل لابوك. اي تعال حبيبي، تعال تعال، ما شاء الله كبران. خالو عيب. كبران. خالو، خالو، لا ما تاخذ ربيع على الصفحة يا محمود، لا توخر يا ربيع، توخر، لا تنبسط. بس هسه نقول واحد زين، هسه نقول واحد. كافي كافي. خالو عيب ترى، جدو صدق شنو بس. دمركم تدمر. لا جدو، لا ما عليك كيفك. يلا ربيع، يلا ربيع، هلا. هلا بربيع، هلا. هلا بربيع، هلا. شوف. عيب عيب. لا لا ربيع لا. انت قدها. جدو خطار. تعال كون مو بيدك. لا جدو. جدو خطار عندنا، عيب. لا تتعارك. بس تتعارك مو بيدك، مو بيدك. ربيع عيب. بالكلام، العرك مو بالمجرد كلام. ها العرك. انت لا كلام ولا تعال. كل شيء. لا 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 لا. تعال قاعد، تعال. لا هسه. رسمي عواد. طبعا شاهد انا جرح. لا ما عاد، ما عاد. سحبه سحبه. سوي شنو الدندوس. سحبه عواد. حلو حلو. هاي الجولة الثانية، الجولة الثانية. ما يمسك. هاي الجولة الثانية. خالو عيب، خالو خالو ما تعرف تبسط، انت ما تعرف تبسط. هذا ابن اختك خالو، هذا ابن اختك. نسوان جدو، لا نسوان، لا. لا جدو. لا. بنزل عيب نذير، عيب عيب عيب. كافي. خالو خالو تضرب خالو ايه؟ لا ربيع ما تضرب خالو لك. صدق شنو؟ جدو عيب جدو. فنلندية. خطار عندنا يا عم ربيع، عيب. شاكر، بجيب لي عيب عم ربيع، خطار يمنع، عيب. انت شنو هاي؟ سالم. شنو؟ سالم. لك لكم لكم. سالم ما تكرهك. ما سالم. تعال خلي تمشي. انا مو اسمي. خل انا مو سالم، اذا مو سالم منو سالم؟ ما سالم، ما سالم. ما انا مو رسمي اذا ما اخلي بيك عظم سالم، انا مو رسمي. طبعا انت مديت ايدك طبعا وتضرب زوجتي واختي، شلون تمد ايدك عليهم بس؟ لا خاطر خاطر. انا طبعا كافي. لا انت كبير خالو. غرفتك كافي. انت كبير خالو، انت كبير. انت كبير، انت. انت كبير خالو. طبعا انت نسيت ايش سويت انا بي قبل ساعة، yes و no نسيتها. فنلندي فنلندي خالو. بالفنلندي بالفنلندي سويت خالو فيك أنا. مثقف خالو عيب. خل ثقافة. رسمي الخاطري كافي، الخاطري. شاكر افلت انت. ليش؟ شاكر افلت. ليش؟ ليش؟ بس جيب لي هذا القنفذ يمك، جيب لي. وازل انت ما بي خير رخي. لا ربيع عيب، عمو عيب يا ربيع. كافي عيب. كافي كافي، لا حد كافي. لا حد. يلا خلاص. عافية عافية. خلاص. كافي. بس. طب غرفتك انت امشي. يلا يلا امشي غرفتك، اي غرفتك. جدو عيب، جدو خطار، جدو عيب، خطار، جدو خطار، فضحتوا. جدو خطار. كافي. مرة خالو هاشم. اشوف. yes. Yes yes. منو؟ هم رجعنا لل yes. مستحيل. ها. يا ستار. ها. لا خالو لا. حل خير. لا. حل. لا. مستحيل. لا خال خوفتنا. خالو. خلص الشحن خلص. سهلة سهلة سهلة. شكو ماكو عيني شلونكم. شنو هاي؟ صدق هاي شنو؟ اقول لك سمير، شنو هاي الاعلام؟ هاي اعلام ريال مدريد وبرشلونة، الظاهر اليوم اكو لعبه والولد مقسومين بالنص. زين جدو شلون اقتنع؟ هو هذا اللي محيرني، اصلا جدو يموت من الطوبه. هلا هلا يمو. هاي شنو؟ برشلونية غير. وهاي من ايش وقت؟ صارت بعد، حتى الولد جابوا لي اياه صغير، قلت اليوم الا اسوي له شارة والبسه. شلون شي مشهوده؟ هلا خاله، شلون طالعه تخبلين؟ مشكورة. اليوم سويت لك دولمه حموضتها تقطع الزردوم. وانا شنو اللي يجيبني يوم الجمعة غير الدولمه اللي من ايدك؟ سمير يعني لو ما الدولمه ما تجي تشوف امك؟ لا يوم شنو هالحكي هذا؟ انت الخير والبركة، بس ويا الدولمه تصير بركتين. يمه يمه ما ينقدر على لسانك طبيب. خاله شو ماكو احد بالبيت؟ خليها هيك احسن، كل ما قاعد بغرفته. صدق يوم خالو وين؟ اخذ مرته وطلع يركضون. يركضون؟ هو يقول احنا في فنلندا هيك نركض للصحة. يوم هاي هناك في فنلندا، خو مو هنا. معقولة راح يركضون؟ اي يقول احنا لازم نسوي هيك، نطلع نركض حتى الناس تشوفنا وتسوي مثلنا. يا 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 هاي منو قاعد يدق الباب هيك؟ افتح الباب يمه. يا معاوية فتح الباب. رسمية. ها خالو يا شنو السالفة؟ يلا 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 شوف بعد بعد يلا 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 خالو. شنو الحكي هذا؟ يعني شنو مشاكل؟ نحكي وياهم. يا ما يصير خالو، شنو يلا يوم ما يخالف ما يخالف ما يخالف. تطلعون لي توزيع، تطلعون لي شيء. ما بس احكي بس احكي وياهم، بس احكي. لا لا يضربوني يضربوني يضربوني. لا شنو ما شايفين؟ يعني ما شايفين مرة تركض بالشارع؟ شنو السالفة؟ يدرون بي انا فنلندي، اليوم اروح للسفارة. خالو بس قول لنا شنو اللي صار؟ ما صار شيء، كل ما انا يعني انا اول مرة بحياتي اشوف هيك مظاهرات. يا لحد يسمعك خويا سر علينا مظاهرات شنو؟ مو مظاهرات سياسية، وين رحتي يابا؟ وين رحتي؟ ما تقول لي وين رحتي؟ حبي انا كلش خفت. وانا تخربطت طبعا، شخفتي شنو؟ انا يلا بس خلينا نرتاح. يلا يلا ارتاح ارتاح ارتاح. ارتاح يلا امشي امشي. بس خاف انه بس لا تخافين يوم لا تخافين. يا خويا قلت لك ارتاح، مو قلت لك تسد الدرج. اقعد اقعد احكي لنا شنو السالفة. اقعدي بس خلينا نرتاح. يابا يابا شنو هاي بنتك سموني؟ يا بنته شنو؟ مرته مرته. اقول اكبر منه، شنو السالفة؟ مرته يمه. مرته؟ اي. خالو احكي لنا شنو القضية؟ شنو انا اقول لك يعني انت بس اعطوني شوي مجال شوي نرتاح. شوف وجهه صار اصفر، شوف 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 كركم، شوف شوف ما يخالف. شنو السالفة؟ انا بعد وصلنا بيتنا بيت اختي. صوتك غير صوتك، قلت لك لا تطلع لا تطلع، ليش طلعت؟ طلعت شنو السالفة؟ طلعت على باب الله نركض. خالو شنو طالع عماله على باب الله؟ هسه تجيك السالفة ما تقول لي ايش فيك؟ ايش بيكم؟ ايش بيكم؟ شوف شوف بلاعيمه طق. هسه غير يحكي، احكي لنا شنو القضية احكي. مين راح تروح من ايدي على كيفك؟ ايش بيك انت؟ ما انا بهدى اسولف عليك. هسه وصلنا بيت اختي، بعد لا تخافين. انتهت؟ ليش قاعد انا شنو؟ غير رجال؟ هسه غير يحكي ويريح قلبي. ايش بيك؟ انت بتقولي لي ايش بيك تشديني معي؟ يعني دائما تفشليني قدام اللي يسوون ما يسوون. يا احكي شنو السالفة؟ ايش بيك تبكي؟ اما مو وصيتك بيها قبل لا اروح فنلندا، قالت لك ديري بالك علي ديري بالك علي، هذا رسمي ترى ما عندي غيره. طلعت عندي انا وانت اثنين عندنا، شو اللي تقول امي ما عندي غيره؟ خالو بس احكي لنا شنو الموضوع يا خالو. خالو انا احكي لك، احنا شنو بدنا نركض من الصباح. هي طبعا الرياضة، شوف خليني احكي لك يعني نبذه مختصره عن الرياضة. الرياضة صح. اي في بعض الاحيان عافية، وفي ما شابه ذلك طبعا حاله نفسية. هاي الرياضة نركض انا ومينا وين؟ طبعا الشمس موجودة، الدنيا حارة، الصبح صادفت مو؟ ودائما الانسان يركض الصبح، يعني ليش يسمونه؟ ليش يسمونه يعني رياضي؟ انا مو رياضي بس متمتع بالرياضة، لان شنو هناك فنلندا قدامنا ثيل ومساحة كلش كبيرة، اروح واجي اروح واجي اروح واجي وحدنا، طبعا الغربة كلها ثلج ما حد يشوفنا، يعني كلنا داخل بالشقه مالته بس ثلوج، وانا طبعا افرق الثلج افرق الثلج ونركض انا ومين، نركض انا ومين، يعني شلون خسيت؟ هاي فنلندا، احكي على سالفة اليوم، سالفة اليوم، شنو القضية؟ طبعا من الرياضة انا خسيت كنت هيجي كثير، الحمد لله. شوف شلون جسم، شلون جسم، جسم الحمد لله، جسم كله زين مو؟ حتى صور ما اخذ به على جسمي. اليوم صار اليوم احكي. اليوم طلعنا انا ومين بدنا نركض؟ اي عيني بدنا نركض نركض، هي تركض وانا اركض، هي تركض، مرات سوينا نركض ومرات هي وراي تركض، مرات انا قبلها اركض، مرات اثنين سوينا نركض. كان مين قال لك اوقف؟ قلت لها ليش؟ قالت خلينا نركض. شوف هي وقفت منه قالت خلينا نركض، هم ركضت وركضت وركضت، قالت لي اوقف هذا كشك. كشك؟ خفت قلت شنو كشك؟ انا ترى اول مرة ما عرفت الكشك، بس ما اقول لك منو قفلنا. طلع محل صغيرون يسمونه كشك. كشك ما ليش؟ ما شو اسمه يبيع شو اسمه جقاير. تشربون جقاير؟ لا عصاير. لا دكتورة شو الحكي هذا؟ عصاير. قولي وقفتوا. وقولي وقفت، ما هي وقفت. اي وقفت. انا شنو؟ هي اختي طبعا رادت فيتبول. فيتبول هذا المقوي المنشط على بعد النشط حتى نركض نركض نركض. قول جبنا اثنين. يا جوانح. جوانح منو؟ جوانح. جوانح مال دجاج، شنو؟ ايش بيك؟ ايش فيك؟ بس شو السالفة؟ ايش فيك؟ شوف بكاها، بكى البنية، لا بكى لا لا البنية. مو بكيت، لا خلاص الشحن مالها. ايش فيك؟ بدي ايش فيك؟ اوقفي، لا تسولف. طلبنا قوطتين. اي. بالعصاير. شربتوا. انا خليك القصبة. اي. طبعا هنا يسموها قصبه، بسوريا يسموها شلمونه. فوق غصنيك يا ليمونه، ما شلمونه ليمونه. خوش. صدق لا امد ايدي بسمه بالقطيه ترى مسدود المجاري؟ يا. ليش؟ لان ما فتح المويه، شنو بيها بالنهاية؟ طج طج، مو صحيح؟ شوف. ملحق ملحق. خلينا بموضوعنا. قوم قوم قوم. احكي اللي صار شنو؟ انا شربت شوي، خليت كمع، مو انت كمع خليتي، مو انا كمع شوي شربت دادير وجهي هيك، وبال 300 واحد ورانا، بال 300 واحد ورانا. شنو؟ بال جهال واقفين ورانا. يما قل شو اسوي؟ ركضوا وراكم يعني؟ لا، ورانا، واحنا نسوي اركض هم يركضون، اركض وهي تركض، اركض هم يركضون، اركض هم. شنو السالفة؟ ايش بيكم؟ شنو ما شايفين مرة؟ والصار؟ ما احنا نركض هم يركضون، هم يركضون. صار قولي لهم صار، قولي خو ما له احكي. صارت ضجة. ايه. وين؟ ضجه منو؟ يعني عالم ركضوا ورانا. لا انا قاعد احكي. اي يعني دا افهمها اكثر ريرية. ريريه؟ ده تفهمش اكثر ريريه، شلون انا ريري انت ريريه؟ انا طبعا الصار. تالي عمري بعد مرتك قامت تسميني ريري، شنو انا جبل ريري؟ جبل ريري ذاكيري يابا. شوف يلا هسه احنا راح ننام وتعبانين كلش، بس ناخذ لنا دوش. ها عيني وراح ننام. شرد من عندك اذا تبدي اليوم اللعبة مال برشا اياك واياك يا رسمية ما تقعديني. خوش؟ ما اقعدك. هي ايش وقت تشتغل هاي اللعبة؟ اليوم. اليوم عود ان شاء الله من تشتغل اقعدك. اليوم يفوت علي الرياض. برشا برشا برشا. ويدقى بالممشى، يدقى بالممشى.